اخوان، السلام عليكم. غنخرجوا من اسبانيا وغادي ندخلوا لجبل طارق، ديوانه جبل طارق. كما يعلم الجميع تابع للانجليز. نحاولوا نصوروا بما امكن حقاش هنا ممنوع التصوير. هانتو كما تشوفوا، هذا هي ديال الديوانه ديال الصبليون. الناس تا تيوري الوراق. كلشي تيوري الوراق، ما يدخلش اللي عنده غير carte séjour، ما يدخلش. خص يكون عندك passeport احمر الا بغيتي تدخل. اخوان، ما ورينا ال passeport قال لك ايطاليا vai، ايطاليا سير، ايطاليا زيد. هانتوما الاخوان، دوزنا الديوانه، حنا داخلين راه الديوانه. شتا ما هضروش معنا، قال لك صافي زيد ايطاليا زيد، passeport احمر زيد. اما اللي عنده carte séjour الاخوان ما تيدخلش هنايا. هذه هي الديوانه ديال جبل طارق، هي هذه الاخوان اللي استعمروها العرب اكثر من 700 عام. هي الدخل، تفوت ديوانه تدخل من هنا جبل طارق، اسم على مسمى.